ما هو أصل كلمة بترول؟ يعود أصل كلمة بترول أو باللغة الإنجليزية بترولوم إلى الكلمات اللاتينية، فهي مشتقة من الكلمة اللاتينية بترا التي تعني الصخرة، والكلمة اللاتينية أولوم التي تعني النفط. وتعني كلمة النفط الصخري بالإنجليزية روك أويل حرفيا بأنها مصطلح عام للنفط الخام والغاز الطبيعي. وقد استخدمت كلمة النفط الصخري لأول مرة في مقالة نشرها عالم المعادن الألماني جورج باور.